سبحانك يا غفار الذنوب، سبحانك يا ستار العيوب، يا من تقبل توبة التائب قبل أن يتوب، ولا يحجب رزقه عن العصاة بما اقترفوا من ذنوب. أغننا بالفقر إليك عمن عداك، واجعل عزنا في مذلة لك دون سواك، من سواك يحمي، من يجود بحماك. ألم تجعل السفينة لنوح لاستمرار الحياة؟ ألم تجعل الحوت ليونس تأمينا على الحياة؟ ألم تنقذ أيوب من بلوى؟ ألم تسمع ليعقوب في شكوى وردت إليه يوسف وأخاه؟ وبرحمتك وعنايتك ارتد بصيرا وعاد.